أبد لا تمشي ويا شخص ما عنده أخلاق، أو شخص يتجاوز عليك أو يغلط عليك بحجة الشقة. عنده عادي يغلط على والدتك أو تغلط على والدته، أو يغلط على والدك أو تغلط على والده بحجة الشقة. أهل البيت عليهم الصلاة والسلام يقولون: الصديق من كان ناهيا عن الظلم والعدوان معينا على البر والإحسان. يعني الصديق الحقيقي هو اللي يمنعك عن أي شيء مو زين. الصديق الحقيقي هو اللي ينصحك أو يقول لك لا تتعارك، هو اللي يقول لك عوفة هذا لا تسوي وياه مشاكل. الصديق الحقيقي هو اللي يعينك على الخير، إنه يشوفك نفسه، يريد لك الشيء مثل ما يريده نفسه، مو اللي يوقعك بمشاكل. وخليها ببالك ترى الصديق شيء كلش مهم بحياتك، خصوصا إذا كنت بعدك صغير. لا تمشي ويا ناس ملطلطة، أو لا تمشي ويا واحد ما يهتم لصلاته أو يستهزئ بالناس اللي تصلي. أصلا لا تثق بواحد ما يصلي. شلون تثق بشخص ما يصلي؟ لا تمشي ويا شخص ما متعلق بأهل